السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم، يا رب تكونوا بخير. النهاردة هنعمل موديل جديد وميدالية جديدة. دي بقى ميدالية أو حلق، هشرح لك ازاي في الفيديو ازاي تعمليها حلق وهي دلوقتي ميدالية. طبعا انتوا شايفين اللون اللي عليها ده المادة اللي أنا نشفتها بيها. مش هقول لكم المادة دلوقتي، هقول لكم في نهاية الفيديو أنا عاملاها بإيه. هي مجرد شايفين هي بدأت تنشف خلاص، واللون بتاعها بدأ يروح، اللون اللي انا عملته بالمادة دي. يلا بينا نبدأ ونشوف هنعملها ازاي، وهحط لكم برضو اللينك بتاع الحلق التاني اللي هو كان قطة وقاعدة على هلال. يبقى احنا كده عندنا حلقين بقطتين، وعندنا برضو قطط تانية على القط الفرعوني برضو كنا عاملينه على القناة. هحط لكم اللينك بتاعه في صندوق الوصف، و عايز اشوف تعليقاتكم في نهاية الفيديو. لو عجبكم الفيديو اشتركوا في القناة عشان يوصلكم كل جديد. قولوا لي بتتابعوني منين، ويلا بينا نبدأ ونشوف هنعمل ايه القطة دي ازاي. انا اشتغلت بإليزا ديفا عشان يطلع الحجم ده ويبقى الشغل واضح، واشتغلت بإبرة مقاس 2 من الشكل ده، وطبعا مقص وإبرة تنظيف. يلا بينا نبدأ ونشوف هنعمل القطة الجميلة بتاعتنا دي ازاي. يلا بينا هنبدأ نعمل عقدة بداية. احنا هنشتغل بالاسود بس طريقة الميدالية او الحلقة جميلة وسهلة، مش محتاجة يعني ان احنا نبقى مركزين قوي في الغرز. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25. عملت 25 غرزة. هاجي بعد كده هروح قافلاها في اخر غرزة، اعمل غرزة منزلقة. اخر غرزة نعمل غرزة منزلقة ونرتفع سلسلة، ونبتدي نعمل 45 غرزة حشو. هنرتفع نعمل 45 غرزة حشو. 1 2 3 4 5 6. هكمل 45 غرزة حشو وارجع لكم تاني. عملت 45 غرزة حشو. هاجي في اول غرزة هنا اعملها واروح عاملة غرزة منزلقة، وهمشي كده اعمل غرزة منزلقة تاني. دي اول دايرة انا بعملها. هاجي بعد كده هروح مرتفعة 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25. عندي كده 25 غرزة. ال25 غرزة هاجي في اول غرزة كده واعمل غرزة منزلقة، واللي بعدها منزلقة. انا كده همشي على كل الغرز بغرز منزلقة. تمام اهو بعمل غرز منزلقة. هكمل بقية الغرز، كل دي هعمل غرز منزلقة، هكملهم وارجع لكم تاني. كملت كده ال25 غرزة عملتهم غرز حشو. هاجي بعد كده في الغرزة دي واروح عاملة غرزة منزلقة. سوري، مش بحب المنزلقة دي انا خالص على فكرة. دي منزلقة، لا اله الا الله. وهعمل غرزة تثبيت وهشد الخيط كده شوية وهقص. بإبرة التنظيف، وهنضف طبعا زي ما احنا عارفين. كده انا عملت الجسم بتاع القطة. خلاص هتبقى اجمل قطة على اليوتيوب ان شاء الله. شايفين قطة جميلة؟ يلا بينا نعمل باقي الشكل بتاع القطة بتاعتنا.
هنبدأ نعمل برضو عقدة بداية ونعمل عدد من السلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 وهقفل الدايرة. بعد كده هسحب الخيط وابتدي اعمل 35 غرزة حشو بنفس الطريقة اللي عملناها في الدايرة اللي فاتت. هنعمل 35 غرزة حشو، هكمل غرز حشو وارجع لكم تاني. كملت كده 35 غرزة وهدخل في اول غرزة واعمل غرزة منزلقة. ده طبعا الدايرة دي اصغر من الدايرة دي. هرتفع 1 2 3 4 5 6. هاجي في اول غرزة واعمل غرزة منزلقة. اللون الاسود بيبقى متعب جدا في الشغل على فكرة. عملت اول حاجة غرزة منزلقة، تاني حاجة غرزة منزلقة، بعد كده هعمل غرزة حشو الغرزة التالتة هعملها حشو، الغرزة الرابعة هعملها عمود، الغرزة الخامسة هعملها عمود بلفتين، الغرزة الأخيرة هعملها عمود. هاجي بعد كده هسيب غرزة 2 3 وهدخل في الرابعة اعمل غرزة منزلقة. كده عملت اول ودن للقطة. هرتفع 6 غرز تاني، 1 2 3 4 5 6. اول غرزة اللي هي تعتبر تاني غرزة بعملها منزلقة، الغرزة التالتة بعملها منزلقة، الغرزة الرابعة بعملها حشو، الغرزة الخامسة بنعملها عمود، الغرزة الستة بنعملها نص عمود، قصدي عمود بلفتين، عمود بلفتين، وبنعمل معاها برضو عمود بلف. تمام، يبقى انا كده عملت 2 منزلقة، حشو، عمود، عمود بلفتين، عمود. وهاجي بعد كده 1 2 3 وفي الرابعة هنزل واعمل منزلقة، وهكمل فوق كل غرزة هعمل غرزة منزلقة. هكمل السطر كله فوق كل غرزة غرزة منزلقة بالشكل ده. هكمل السطر كله غرز منزلقة، هكملها وارجع لكم تاني. وبكده خلصت اهو. ده كده الجزئية التانية بتاعت القطة. هنجيب بقى ابرة تنظيف. تمام، وهنبدأ من هنا كده نشبك الجزئين دول بإبرة التنظيف في النص كده بالظبط اهو، ونبتدي نشبك بإبرة التنظيف. هنخيطها خياطة عادية خالص بإبرة التنظيف، بس طبعا انتوا عاملين اللون الاسود وبعيد عن ايدي فهيبقى صعب عشان بس تطلع شكلها مظبوط. فانا هكملها وارجع لكم نشوف هنعمل ايه تاني. خلصت كده القطة، لسه في جزء تاني. طبعا احنا عشان نعملها قطة صغيرة، عشان نعملها حلقة، احنا طبعا هنعملها ميدالية. دي هتبقى ميدالية ممكن تتعلق في عربية جميلة، هي يعني خفيفة مش تقيلة. هنجيب بعد كده الغرة. تمام، وهنبتدي نعملها كده بالغرة، حاجة بسيطة خالص كده، شايفين؟
هو هيروح، لكن هيخليها تنشف يبقى شكلها حلو خالص. تمام اهو، هيروح مع اول ما ينشف هتلاقوا لونه راح، لان هو الغيره دوت احنا بنعمل بيه. ممكن تنشيه زي ما احنا متعودين. لو انت بقى هتعملي كميه وهيبقى مشروع بالنسبه لك، يبقى هتجيبي آه، معلقه من الغيره ونص معلقه من النشا، وتخلطيهم مع بعض بشويه ميه، وبعد كده تخليهم لما ينشفوا وتعملي تطبعي بقى الديل وتطبعي الشكل زي ما انتي تحبي. مجرد ما يجي بيعدت عنه اهو رجع للونه الطبيعي. تمام، بتنشيها بالمنظر ده. تمام. لو انت عايزاه تعملي حلق، طبعا انا اشتغلت بخيط اليزا ديفا عشان تبقى الشكل واضح والغرز واضحه، عشان اللون الاسود بيبقى صعب شويه في الشغل. فانا عملت باليزا ديفا عشان تبقى حجمها كبير شويه وتنفع تبقى ميداليه. لكن انت لو عايزه تعمليها حلق، خلاص بتجيبي خيط ارفع من كده، اللي هو الخيط الكتمبرليه، او الخيط اللي هو بتاع خيط الصياد. تمام، وبتشتغليها بالشكل ده اهو. خلاص اهو، مجرد ما هتنشف خلاص هتبقى جامده وماسكه نفسها. خلاص اهو. بتظبطي بقى الدواير زي ما انت عايزه. خلاص، وبتسيبيها بقى عشان تنشف. خلاص، هظبطها. تمام، وهرجع لكم تاني نعمل بقى البيبيون اللي هو هيجي هنا عشان نداري الفاصل اللي هنا ده. هنعمل بيبيون مع بعض، اي لون تحبيه، اي شكل تحبيه. هخلص الم الليله دي وهرجع لكم تاني. انا هعمل بيبيون باللون الاحمر. هعمل دايره سحريه، بعد كده هرتفع سلسلة 2. شد الخيط عشان اقفل الدايرة بس عشان اعرف اشتغل. بتلفي وتدخلي في الدايرة، تعملي عمود 2 3 سلسلتين، ونعمل غرزة منزلقة. هرتفع سلسلتين، بعدين اعمل عمود 2 3 سلسلتين، وبنزل بغرزة منزلقة وبسحب الخيط. اخلي شوية خيط كده بسيطة عشان اثبت بيها والف بيها. هاجي على الخيط الصغير اللي انا كنت عاملة بيه عقدة البداية، هلفه كده اهو. تمام، وهاجي اروح لفه في النص بالشكل ده واشد عشان تديني شكل الفيونكة. خلاص اهو، هقعدهم في بعض. وبكده اتعملت البيبيون بتاعتنا. شايفين اهي، يعني حتى الجو كويس فنشفت اهي، شايفين، وبدأ اللون يظهر اهو. بس ده طبعا اهي العدلة بتاعت القطة بتاعتنا، فاحنا هنحط البيبيون هنا كده. تمام، هنخيطه او تلزقيه بشمع براحتك خالص، او تلزقيه بنفس الغيرة، مفيش مشكلة. وبكده يبقى القطة بتاعتنا خلصت النهاردة. سواء بقى هتعمليها ميدالية او هتعمليها حلق. هي لما هتبقى حلقة هتبقى ظريفة جدا، شكلها جميل جدا وهي حلق. لو عجبتكم الفكرة اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس، واكتبوا لي في التعليقات عايزين نعمل ايه في الفترة اللي جاية. كانت معاكم رضا احمد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.